ازيكم يا جماعة وأهلا بكم في فيديو جديد من قناة شاندو. هكلمك النهاردة على بعض أخبار النادي الأهلي. أول حاجة، أنا مش عارف ليه أبعدنا سيد عبد الحفيظ، الكابتن سيد عبد الحفيظ من مدير الكرة بالنادي الأهلي. والله يا جماعة احنا من أول ما بعدنا سيد عبد الحفيظ والدنيا خربانة بصراحة يا جماعة. أنا كنت مثلا كان في مشاكل اليومين دول في النادي الأهلي، عايزين مكان محمد رمضان وكده، كابتن محمد رمضان عايزين يغيروه، فهم مختارين اتنين الأقرب لمدير الكرة بالنادي الأهلي، علاء ميهوب ووليد سليمان. فاهم انت قصدي؟ فيعني ليه ما نجيبش سيد عبد الحفيظ؟ ليه؟ ليه يا جماعة؟ الراجل ده يا جماعة، والله والله ورب الكعبة الناس كانوا بيخافوا منه. كل الناس كانت بتخاف من سيد عبد الحفيظ. يا ابني بسم الله ما شاء الله، دماغه ذرية، بسم الله ما شاء الله. انا بقول لك بصراحة دماغه ذرية، وبيعرف يرد، بيعرف يجيب حق النادي الأهلي. ما يتعوضش والله يا جماعة. انا مش عارف ليه مشوا سيد عبد الحفيظ اساسا. راحوا جايبين بعدها خالد عبد اسمه ايه ده، خالد بيبو. جابوا خالد بيبو برضه، ما عملش حاجه فاهم انت قصدي؟ في برضه ما فيش. يا عم انا افتكر موقف ورب الكعبه، انا عمري ما انسى الموقف ده. احمد الشيخ كان قاعد في العربيه فبيتكلم مع صحفي. ف احمد الشيخ بيتكلم، فراح سيد عبد الحفيظ بس عامل له كده اهو. فاهم انت؟ عامل له كده اهو. ف احمد الشيخ خاف وترعب، والله يا سيد عبد الحفيظ والله ما والله ما لا. وراح يبعد بقى يا عم بقى، قال للصحفي كده ما ينفعش. كان عامل رعب، عمل بص حدود. فكان الاهلي ماشي صح، الاهلي كان ناجح، الاهلي فاهم انت، كان ليه شخصيه ماشي. فانا كان نفسي سيد عبد الحفيظ يبقى هو مدير الكره للنادي الاهلي، فلما نرجعه. فمن ما اعرفش انا مين. فلو انت موافقنا على الراي ده اكتب لي في التعليقات بس هو الوقت اللي الاقرب لمدير الكره بالنادي الاهلي كابتن علاء ميهوب والكابتن وليد سليمان. شوف انت بقى عايز ايه. انا ولا عايز ده ولا عايز ده. انا عايز بصراحه، مع ان انا بحب وليد سليمان، وليد سليمان كابتن جميل وكل حاجه، وعلاء ميهوب برضه مش هقول لك لا. بس انا كان نفسي سيد عبد الحفيظ. بس شوف انت بقى اكتب لي في التعليق، في التعليقات انت عايز مين نيجي موضوع تاني. عمر كمال عبد الواحد لاعب النادي الاهلي. اللي حصل اليومين اللي فاتوا دول بلو، عارف انت البلو؟ بلو عشان ايه؟ قال لك وقع في صابونه وايديه مش عارف ايه عمر كمال عبد الواحد طلع اتكلم بكل صراحه، قال لك ايه يا عم يا جماعه، انا كل اللي حصل انا اتزحلقت، فكان الباب الازاز بتاعه او الالومنيوم بالبلاستيك ده كان مشروخ، فاهم انت او مكسور حاجه زي كده فانا بسند في ايه، فكان عامل زي الموس فاهم انت. فايديا جت فيه حامي، فايه ايديا اتفتحت اتعورت. فاخدونا على طول ايه للبتاع للمستشفى عشان يشوفوا ايه في اوتار، يطمنوا على الاوتار والاعصاب والحاجات دي كلها سليمه ولا ايه. فاتغرزت. خلاص هو اتكلم، خلاص الموضوع انتهى بقى. ما نقعدش بقى نلعك ونلوك ونقول يا جماعه ده الشكل مع امام عاشور، لا ده خبط ايديه، ده اتنرفز وخبط مش عارف ايه، لا مش لا ده ضرب الشناوي، لا الشناوي ايه يا عم الهري ده يا عم. هو خلاص هو طلع يتكلم، خلاص الموضوع انتهى. ما نقعدش نوجع دماغي، فاهم انت قصدي؟ وبعدين في حاجه بقى، نفسي اعرف ليه اعلامي نادي الزمالك وجمهور نادي الزمالك مركز في انتوا مركزين معانا ليه؟ ما تركزوا في ناديكم انتم. انتوا ليه مركزين معانا؟ دي مشاكلنا احنا نحلها، مالكش دعوه بينا. بص لمشاكلك انت كلك مشاكل اساسا. انت مشاكلك بالهبل، مشاكلك بالهبل بالهبل بالهبل. انت مركز معانا ليه يا عم الحاج؟ دي مشاكلنا احنا هنحلها مع نفسنا. لكن انتوا ليه كل اهلي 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 قاعدين مركزين كل اخباركم الاهلي؟ ما تركزوا في اخباركم انتم، ما تحلوا مشاكلكم انتم. وعشان الاهلي ناجح وبعدين في حاجه تانية بقى. اساسا انا في نظري، بصوا يا جماعه، اي مشكله تحصل في النادي الاهلي المفروض ما تخرجش من النادي الاهلي. مفيش مين اللي بيسرب اخبار النادي الاهلي؟ مين اللي بيطلع الاخبار بتاعت النادي الاهلي؟ ما كل اي حاجه تحصل اخبار. وبعدين انا مش موافق بقى ايه، واحد هف على واحد منزل ايه تغريده على مش عارف في الفيسبوك ولا تويتر ولا مش عارف ايه ده، بص من النادي الاهلي اللي حصل كذا كذا كذا. ليه يا عم؟ ملاش لازمه يا عم. خلي يا عم داري على شمعتك تقيد يا عم الحاج. ده مش النادي الاهلي وده مش اسلوب النادي الاهلي. مش اي حاجه تحصل تنزل لها يا عم داري على شمعتك تقيد يا عم.
فاهم انت؟ ومين اللي بيطلع اخبار النادي الاهلي؟ اللي بيطلع اخبار النادي الاهلي وبيطلع اخبار اللعيبه وبيطلع مشاكل النادي الاهلي، دول ما بيحبوش النادي الاهلي، دول عايزين مصلحتهم يا جماعه. فاحنا يا جماعه يعني يا جماعه، يا جماعه ما ينفعش كده يا جماعه، ما ينفعش، ما ينفعش. مش احنا يعني احنا تفكيرنا اكبر من كده يا جماعه، في ايه يا جماعه؟ ما علينا يعني. فده كان ايه؟ اعتراف عمر كمال عبد الواحد. وده ايه؟ ده ايه؟ خلاص هو بيتكلم، خلاص الموضوع منتهي، ما نقعدش معاكم كلكم، مالكوش دعوه باي ايه، باي انسان بيهري على الفاضي، بلا جمهور زمالك، بلا اعلام زمالك، بلا نيله، ماشي، ربنا يهديهم. نيجي بقى للكابتن محسن صالح. الكابتن محسن صالح طلع قال لك ايه يا جماعه، ده كولر عندي، كولر هو اللي بيختار اللعيبه، يعني هو اللي كان مختار موديست وكان متمسك بموديست، وكان مختار، هو اساسا اللي اختار يوسف ايمن وكان متمسك بيه، وانا ما كنتش متمسك بلا بده ولا بده، وهو شخصيه عنيده. ويعني يا جماعه، طب اقول لكم ايه، بس اقول لكم في ليه في مثلا المدرب عايز حاجه وده عايز حاجه، محسن صلاح مش عايز ده والمدرب عايز ده؟ لا يعني المفروض يبقى في ايه، يعني في يعني قبل يعني طب الوقت كولر كان مقتنع بموديست، هل موديست كان ينفع؟ يعني موديست كان ينفع؟ ما هو كلام محسن صلاح كان صح بقى. ما في لخبطه في النادي الاهلي، في هري في النادي الاهلي بيحصل. لما مثلا كولر يبقى مقتنع بيوسف ايمن، يوسف ايمن يجي ما يلعبش الا مباراتين، ماشي، ومباراه منهم كان قدام سيراميكا كليوباترا، وكان الهري كان فيه يعني بهاله في الدفاع، وكان هيخسرنا المباراه. فاهم؟ احنا كسبنا المباراه دي 5-2 لما طلعوا كولر، يعني حتى هو ايه طلعه وراح منزل، بدل اتنين، كان بدل يوسف ايمن، وكان نزل، كان بدل احمد نبيل كوكا، ونزل حد تاني، كان نزل مع اعتقد قفشه وحد تاني مش فاكر بتذكر، كان خالد عبد الفتاح، كان نزل خالد عبد الفتاح. الفكره العامه، انت دلوقتي ايه، في تناقض في النادي الاهلي. لا، المفروض اللعيبه اللي تيجي ديت تبقى يعني ناس مخصصه دارسه اللعيب، شايفاه، اخد نفسي يعني. انت مثلا شفت، انت جبت لنا وسام ابو علي، الله عليك، تسلم عيني اللي شفت وسام ابو علي. يعني وسام ابو علي ولا موديست؟ قول لي بصراحه يعني، وسام ابو علي ولا موديست؟ تسلم العين اللي جابت موديست، إيه انا اسف، تسلم العين اللي جابت وسام ابو علي. لكن إيه، موديست ده ما ينفعش، ما ينفعش خالص، وكان مكلف الاهلي ملايين يا عم، ملايين، فاهم انت؟ فيعني انا بقول لك في هري في النادي الاهلي بيحصل، في حاجه مش. وبعدين ايه يعني مثلا كولر براي ومحسن صلاح براي، ايه الهبل ده يا جماعه؟ ما ينفعش كده يا جماعه، ما ينفعش كده، ده هبل، ده اللي بيحصل ده اسمه هبل، ده اللي بيحصل ده اسمه هبل. ف اساسا المفروض اساسا محسن صلاح ما يتكلمش الكلام ده. المفروض مثلا ايه، الخطيب يقعد مع كولر، والمفروض يبقى فيه كل واحد ليه ايه، ليه تخصص، ده مخصص يجيب لعيبه، ده تخصصه مدير الكره بس، ده مخصص مدرب بس، فاهم انت؟ كل واحد ليه مخصص، كل واحد له حاجه بس. لكن بالعمل انا حاسس دلوقتي النادي الاهلي ماشي يعني ايه يا عم اللي بيحصل ده في النادي الاهلي؟ ده مش النادي الاهلي، احنا دلوقتي يا جماعه رايحين نلعب في كاس العالم للانديه، يعني لازم يبقى حياتنا كلها، يعني لازم يبقى في نظام. لو انت حياتك منظمه رب الكعبه هتعمل شغل حلو. انا عايز اقول لك على حاجه، احنا كنا بنلعب في كاس الانتر كونتيننتال يا جماعه، لو احنا كان يعني كان الفريق منظم، وكان كل حاجه مستقره ورب الكعبه، كنا لعبنا ريال مدريد وكنا هنعمل شغل حلو مع ريال مدريد، والله العظيم كنا هنلعب مباراه جميله جدا مع ريال مدريد. وبعدين عايز اقول على حاجه برضو دلوقتي بيقول لك برضو كولر بيجيب اللعيبه، وبرضو اللعيبه اللي بيجيبها بتلاقي بيلعبهاش في مكانها، وتلاقي في لعيب يعملها، يعني تلاقي لعيبه يعني بيجيبها وما بيلعبهاش. يعني مثلا نفسي اعرف عمرو السعد بيعمل ايه، يعني هو كمان ما بيلعبش خالص، نزل بين ماتش الزمالك في الاخر خالص ما عملش حاجه يعني. فاهم انت؟ يا عم ده انا عرفت حاجات، اخبار اللي كريم الدبيس يوم ماتش باتشوكا، ماتشوكا من كام يوم، بقول لك لما نزل اقول لك ثانيه بس، لما نزل خالد عبد الفتاح مكان عمر كمال، وجاب مكان عمر كمال مكان يحيى عطية الله، قاعد يعيط. ما صح يا جماعه، ما ينفع صح، ما كريم الدبيس ما هو لازم يعيط. طب ما المفروض انت تشوف لعيبتك، وبعدين هو مش حلو مع اللعيبه. يعني مثلا كهربا كان كويس، كهربا اول ما جه النادي الاهلي كان كويس جدا،
والله وكان بيجيب اجوان، وكان بيجيب اجوان حلوه قوي قوي قوي. فاهم انت قصدي؟ فحتى حد اخد احسن جون في افريقيا المره الجون اللي جابه ده، اللي استلمها حلو، راح شايطها شوطه كده حلوه، جت لفه كده حلوه قوي. مش فاكر مع فريق فين، في دوري ابطال افريقيا. فاهم انت؟ فكهربا كان حلو. ايه اللي وصل كهربا للمستوى ده؟ انت فاهم؟ انت فاكر يا عم امام عاشور اول ما جه الاهلي كان متالق؟ ايه اللي وصله للمستوى ده؟ فاهم انت؟ في لعيبه في النادي، حسين الشحات، وحسين الشحات يا جماعه كان كويس. ايه اللي حصل له بالمستوى ده؟ بيرسي تاو والله كان كويس، والله العظيم بيرسي تاو كان كويس. ايه اللي وصل له المستوى ده؟ يا جماعه في لعيبه، يا جماعه في لعيبه يا جماعه، يعني كانت كويسه جدا، كانت كويسه جدا. ايه اللي وصلهم للمستوى ده؟ فده في اخطاء من كولر. فلازم يا جماعه يعني حد يكلم كولر، لازم يبقى فيه نظام، لازم يبقى فيه حد برضو مع اللعيبه يشوف اللعيبه مالها، شوف ايه سبب انخفاض مستوى اللعيبه. فاهم؟ ده وجهه نظري فعلا. فلازم يبقى في نظام في النادي الاهلي، لان اليومين دول ما فيش في نظام في النادي الاهلي، وربنا يستر على اللي جاي يعني. نيجي بقى خالد الغندور. خالد الغندور بيتكلم، بيقول لك ازاي الاهلي يعني يلعب ماتش باتشوكا وهيقعد مثلا اسبوع لغايه لما يلعب شباب بلوزداد الجزائري، المفروض يلعب ورا في النص. فواحد بيقول له، يعني كان حد ملتقي بحد بيقول له ايه، بيقول له اصل الاهلي بيدلعوه بيهشتكوا ايه يا عم، مالكش دعوه بالنادي الاهلي وخليك في مشاكلك انت يا عم الحاج. مالك يا خالد الغندور، انت مركز مع النادي الاهلي ليه؟ ما تخليك في مشاكلك انت يا عم الحاج، يا عم ما تشوف انت مشاكلك يا عم الحاج. يا عم مالكش دعوه بالنادي الاهلي يا عم الحاج، يا عم الاهلي كبير يا عم الحاج، الاهلي مشرفنا يا عم، مشرف مصر يا عم الحاج. دوره يا عم بياخد، يعني بقى لنا كام سنه يعني يعني اخر 5 نهائيات اخدنا 4 وخسرنا واحده من الوداد. انت فين يا عم الحاج؟ انت بتعمل ايه يا عم؟ ده من 2002 ما خدتش دوري ابطال افريقيا. احنا بنلعب في الانتر كونتيننتال، احنا اخدين 3 برونزيه كاس عالم. احنا يا عم الحاج رايحين كاس العالم للانديه. انت بتعمل ايه يا عم الحاج؟ ده انت بتعادل مع سيراميكا كليوباترا. انت بتعادل يا عم، ده انت يا عم، ده انت كنت في الكونفدراليه الموسم اللي فات، كان معاك فريق مش فاكر مين يا ربي، افتكر لك كان معاك فريق ورب الكعبه بس مش فاكر مين، مش المصري، كان فريق تاني. الفريق ده لاعب زياده عنك، وانت اخدت تاجيل بزياده عشان تلعب النهائي. والله ما انا فاكر فريق مين، انا مش متذكر قوي، بس انا ممكن احاول اجيبه لك. الموسم اللي فات والله، ولعبت نهضه بركان المغربي وكسبته. ما انت اخد راحه، ما انت تاجل لك يا عم الحاج. والفريق التاني ده المصري ده لعب عنك بزياده، ما اخدش راحه زي ما انت اخدت. فليه يا عم؟ فما تبص ما تبص لمشاكلك يا عم الحاج. فاهم انت قصدي؟ يا عم ده انت بتعادل مع سيراميكا كليوباترا. يا عم ده انت في ماتش سيراميكا كليوباترا يا عم الحاج، قعدت تقول مدرب عالمي جروس وهيعمل ومش هيترك والحاجات دي كلها. عامل ايه؟ ورب الكعبه القندوسي كان عامل لكم شغل، فخر اللقاي كان عامل لكم شغل، موكا كان عامل لكم شغل، موكا لما نزل عامل عليكم شغل. زلكا كان عامل، ده كان زلكا في شيخكم، زلكا كان ناقصه بس اللمسه الاخيره يا عم الحاج. ورب الكعبه ده انتوا تخرجوا من الماتش بتاع سيراميكا كليوباترا ده على الاقل 4-1. يا عم ده انتوا كل اللي جايبينه اساسا محمد عادل جايبه في نفسه. فاهم انت؟ دخل بغشوميه، دخل برجلي، جابه في نفسه. فانت بص في ناديك يا عم الحاج. يا عم طب ما تتكلم مثلا على مشاكل لعيبتك. يعني مثلا انت عايز تدفع في زيزو، معلش انا اسف لو الفيديو هيطول شويه، بس هنبتدي نتكلم مع بعض شويه. انت دافع في زيزو، عايز تجدد لزيزو 100 مليون جنيه. ليه؟ بيعمل ايه؟ والله يا ابني ما ينفع ببصله، والله ملوش لازمه في الملعب. بيعمل ايه؟ لازمته ايه؟ يعني هو ابو تريكه مثلا، ولا بركات، ولا اسلام الشاطر، ولا وائل جمعه، ولا مين يا عم الحاج؟ في ايه يا عم الحاج؟ في ايه يا عم الحاج؟ في ايه؟ في زيزو بيعمل ايه؟ انت مثلا عندك يا عم ورب الكعبه تبص على مصطفى شلبي. مصطفى شلبي مسخره في الملعب، ماتش سيراميكا مسخره ملوش علاقه بالكوره. ما ينفعش ب 2 جنيه كوره. محمد شحاته مفيش. دونجا ملوش مفيش نص الملعب. ايه يا عم الحاج؟ مفيش. خط دفاعك اساسا مع سيراميكا كليوباترا ضايع خالص. ما تبص لمشاكل لعيبتك يا عم ما تبص لمشاكل لعيبتك يا عم الحاج. ما تزعلوش منها زملكاويه، ومحدش يزعل مني من الكلام ده. ما تبص لمشاكل لعيبتك. اما انت عندك واحد احمد فتوح كان شرب مخدرات وراكب مش شمتان في حد ولا بعيب في حد، بس ما تبص لنفسك وبص لناديك وبص لعيبتك يا عم الحاج. ما تبص لمشاكلكم يا عم الحاج. فين انتوا مركزين مع الاهلي ليه؟ يعني احمد فتوح وده واحد وموت واحد، وفي الاخر اتصالحوا واخد براءه ومش عارف الحاجات دي كلها. ما تبص لنفسك يا عم الحاج وبص لمشاكلك يا عم الحاج.
انت مركز مع الاهلي ليه يا عم؟ ما علينا يا عم، ده حاجه هم. هم مركزين مع الاهلي، انتوا عارفين ليه؟ وعايزين يوقعوا الاهلي والله. هو بص، انا عايز اقول لك على حاجه، اي حد نجح في مصر بيدمروه. اي حد نجح في مصر والله بيدمروه. فالاهلي ناجح فيدمروه. بس من الاخر يعني هم عايزين يدمروا النادي الاهلي عشان ناجح، غل وحقد بس والله. لكن اي فاش اي انسان لو الاهلي وقع ولا هيكلموا سيره ولا يفتحوا بقهم. بس من الاخر يعني. نيجي بقى لموضوع دونجا والحكم امين عمر، واللي كان في الفار الحكم محمد الصباحي. قعدوا يقولوا ان الزمالك مظلوم وليه ضربة جزاء والكرة جايه في ايدين اللاعب ومش عارف ايه. يا عم الحاج، اساسا ناصر منسي داخل عليه جامد، فالولا وقع، ولا اتغير، فوقع على الارض، فالكرة وقع معاه. طب هو هيسند ايده فين؟ يعني هو مثلا لو هو وقع، يعني هو لو وقع هيقع على يعني ممكن يقع على دماغه، ممكن يقع على كتفه، فاهم؟ فممكن يقع غلط فيتصاب، ممكن، فهو بيسند بايديه، فاهم انت؟ فالكوره جت في ايديه، طب عادي يعني، عادي خالص. لو تفتكر انت برضو محمد عادل، الحكم محمد عادل، كان في برضو كوره بس مش فاكر قدام ماتش مين، كان برضو كنت حاسب لهم ضربه جزاء وما هياش ضربه صحيح، ما هياش ضربه جزاء صحيحه، فاهم انت؟ كان باين اللاعب، اقول افتكر لك اهو، كان اللاعب مش فاكر، مش متذكر، كان بيلعب في الزمالك الاول وبعدين راح الفريق ده، بس مش فاكر مين بالظبط، كان بيلعب في، مش فاكر مش متذكر، بس كان بيلعب في الزمالك وفي الفريق ده. فالمهم ايه، الكوره جت في ايديه بدون قصد يعني، حتى يعني كان برضه ناصر منسي اللاعب الرخم ده اللي هو ناصر هاج، كان دخل عليك بيلعب مصارعه حره، مصارعه حره والله، فالكوره جت عليه غير قاصد. حتى كان في فضيحه في غرفه الفار بين محمد عادل وحكم الفار، ومش عارف ده بتديها لي ليه ومش عارف ايه، وتحسب ضربه جزاء، وهم يومها ايه، كسبوا بالظلم باين يعني، فاهم انت قصدي؟ فهو وقت سلمكه كليوباترا ودي فين يقطعها مثلا، فما تتحسبش ضربه جزاء. فهو الحكم امين عمر اختار القرار الصح، بس دونجا المفروض كان يطرد. قعد يزعق للحكم وشد الحكم بالتيشيرت بتاعه، حتى الحكم نفسه قال له هطردك. الحكم نفسه امين عمر قال له انا هطردك، وما طردوش ولا ادوا له انذار ولا اي حاجه، فاهم انت قصدي؟ فانتوا التحكيم معاكم واقفين معاكم. ماشي، تعالى بقى انتوا بقى بتقولوا انتوا ظلمتوا في ضربه الجزاء دي. طب الجون الاولاني بتاع ناصر لا بتاع زلاكا، معلش انا اسف، زلاكا، ايه اللي اتحسب تسلل؟ بذمتك ده تسلل؟ بذمتك ده تسلل؟ انا عايز اقول لك، قول كلمه الحق قدام ربنا، دي تسلل دي؟ يا عم ده رضا عبد العال قال لك ما هياش تسلل، لان انا اساسا يعني ما بقتنعش بكلامه، يعني اللي بيقيس لك بالمسطره والحاجات دي كلها ما بقتنعش بكلامه. بس هي بصراحه الخط مش على الخط يا جماعه، باينه خالص يا جماعه، مش محتاجه. وبعدين حتى يعني انت ما جبتهاش، يعني لما تتفرج على الدوري الاسباني يجيب لك الكوره والخط ازاي وايه عشان تسلل ايه، يجيب لك التفصيل الكوره تحسب التسلل ازاي. انت بتتفرج على الدوري الاسباني، انا بتفرج على الدوري الاسباني، ريال مدريد وبرشلونه بس دول بتفرج عليه بس بصراحه يعني، فاهم انت؟ السنه دي يعني فريق برشلونه كل اللعيبه كل الفرق لما بتجيب فيه جوان، حتى ريال مدريد الماتش اللي خلص 4-0 لبرشلونه، كان كيليان امبابي جاب جون تحسب تسلل. فبيجيب لك بقى الزاويه والخط والحاجات دي كلها، فاهم؟ ف انت ما عملتش كده ليه؟ انت ما عندكش كده ليه؟ لكن انت حتى تفيت كده اهو في الدقيقه التاسعه، وضحتها لنا في الدقيقه التاسعه، حتى انت ايه تفيت ورحت مودع على طول. طب انا شفت حاجه؟ ما شفتش حاجه، فاهم انت؟ لكن انت قعدت بقى ايه تبطأ في الكره الثانيه بتاعت حسين السيد اللي هي التسلل الثاني وتبطأ ووضحتها ومش عارف ايه عشان دي تبين اللي هي تسلل. طب ما تعيد الاولانيه. تعالى زلك اللي ضربه جزاء ما حسبتهاش ليه؟ طب ما زلك اللي ضربه جزاء وضربه جزاء باينه يا عم الحاج، ما حسبتهاش ليه؟ لكن انت اللي بتتكلم يعني اللي ليك وما تتكلمش اللي عليك. فما ما تبصوش لايه، ما تقعدش تقول انتوا ظلمتوا ومش ظلمتوا، انت اتفشختوا من سيراميكا كليوباترا، والله اتفشختوا. ولو في عدل تحكيمي دونجا هيطرد، والجون الاولاني لسيراميكا كليوباترا هيتحسب جون. فانتوا يعني التحكيم واقف معاكم، واقف في صفكم يعني انا اقول لكم ايه، قال لكم وانا بتكلم بس يا محمد الصباحي الحكم الفار يعني المفروض كان يحسب الجون الاولاني بتاع زلاكا جون يعني. ماشي. عموما يعني ده كان اخبار النهارده. ماشي.
انا حبيت بس ايه اكلمك بس معايا، ما تزعلش مني لو الفيديو طول معايا شويه. انا والله خايف على، انا اهلاوي وخايف على النادي بتاعي، واللي بيحصل في النادي الاهلي ده مش عوايد النادي الاهلي. النادي الاهلي معودنا على البطولات، النادي الاهلي معودنا اللي ما فيش اسرار تطلع، ما فيش كل شويه منشور ينزل. النادي الاهلي كان معين مدير كوره محترم السيد عبد الحفيظ، كان مخوف اللعيبه، كان مظبط اللعيبه، كان خايف على النادي، كان بصراحه يعني ما يتعوضش. مره واحده لقينا سيد عبد الحفيظ مشى، جبت لنا خالد بيبو برضو مش حلو، مش زي خالد، مش زي سيد عبد الحفيظ. جبت لنا محمد رمضان مش عارف يعمل اي حاجه، الضغوط عليه ومشاكل ووجع دماغ، وكل شويه تغريده تنزل تغريده تنزل، ووجع دماغ ومشاكل، وكل اصلا النادي الاهلي بتطلع، وده ما ينفعش، ده مش النادي الاهلي يعني. ماشي. واحنا يعني قاعدين نخسر بطولات، خسرنا السوبر الافريقي من الزمالك برضه وبعدين في حاجه برضه عايز اتكلمها يعني. يا جماعه يا لعيبه الاهلي، يعني انا نفس الكلام ده يوصل، انا قناتي لسه ضعيفه، بس نفسي انا ده اللي جوايا. كل شويه ايه واحد يطلع لك ببدله، راح مش عارف بيلبس بدله عند مش عارف ايه، لا بيصور مش عارف وهو بيحلق شعره، لا يا عم ما احنا نشرب الكلام ده كله. فاكر انت وائل جمعه؟ انا ورب الكعبه، يعني لما وائل جمعه كان طول عمره اقرع، مفيش شعر بيطلع له، كنت مفكره اقرع، ورب الكعبه كنت مفكره اقرع. وائل جمعه ده كنت مفكره اقرع ملوش شعر. فلما بقى يجي بقى بتاع في البرامج والحاجات دي كلها، ويبقى محلل رياضه ومش عارف ايه، مره واحده لقيت شعر وائل الجمعه، هو زرعه ولا ايه؟ فسالوه، ده احنا كنا مفكرين اقرا. قال لا، انا ما كانش في دماغي شعر ولا قصه ولا كذا، انا تفكيري في الملعب، انا عايز اعمل اداء، انا عايز اعمل اسم، عشان كده كان صخره في الملعب، ولا قصه ولا منظر والحاجات دي كلها. ايوه والله العظيم يا جماعه. فاكر انت مثلا لما تيجي مثلا ايه ايام الامتحانات، ايام الثانويه، ماشي، تقعد انت مثلا إيه اخر مثلا 3 شهور دول إيه لا انا مش ههتم للمنظره ولا الشعر ولا الدقن ولا الحاجات دي كلها، انا راح اشيلها زيرو زيرو عشان اهتم لمصلحتي، ولا بنات ولا مش عارف ايه، ولا اكلم مش عارف ايه، ولا يا عم احنا شباب كنا يعني بنهاية برضه. فاهم انت؟ نحلقها زيرو عشان نركز في المذاكره. كان وائل جمعه كده في الملعب يقول لك انا بركز في الملعب، انا عايز اعمل نفسي وضع، انا عايز اعمل نفسي، فهمت؟ عشان كده اسمه صخره. لكن دلوقتي تلاقي مثلا امام عاشور كل شويه بقصه، فاهم انت؟ تلاقي مثلا حسين الشحات كل شويه ببدله، ده ده بيلبس بدله، ده مش عارف بقصه، ده مش عارف ايه. يا عم مش ده النادي الاهلي يا جماعه. وبعدين في اخر حاجه ما عادش يجيبوا لنا حد من الزمالك من الاخر يعني، ما عادش عايز حد من الزمالك، ما عادش حد من الزمالك، بيبقى حاسس ان هو بيبوظوا تفكير النادي الاهلي، لعيبه النادي الاهلي. يا جماعه مالناش دعوه حد من الزمالك، احنا عايزين بقى عايزين بقى لعيبه خارقه، عايزين بقى لعيبه، احنا داخلين كاس العالم بقى للانديه بقى يا جماعه، عايزين لعيبه، عايزين نركز يا جماعه، عايزين صفقات، عايزين نظبط يعني اللعيبه، عايزين نفسيه اللعيبه تبقى كويسه، عايزين حب في اللعيبه، عايزين خوف، عايزين بطولات، عايزين نعدي بقى، احنا يعني هنلعب في كاس العالم للانديه بقى، عايزين بقى بص انا يعني شوف، انا اهلاوي، نفسي اوصل للمباراه النهائيه بتاعت كاس العالم للانديه، نفسي. شوف احنا حلمنا ايه، احنا حلمنا ايه. لكن ناس تانية قاعدين زملكاويه وبعدين حتى جماهير الزمالك انا عارف انك الفيديو طول وانت زهقت مني، بس ما تزعلش مني يعني. جماهير الزمالك قاعده تتريق على، قاعدين في ماتش سيراميكا قاعدين يشتموا لعيبه النادي الاهلي، عاشور قاعدين يسموا كام عمر كمال، وقاعدين يقولوا محمد رمضان ومش عارف، قاعدين بقى يتريقوا وبلطجه ومش عارف بقى انت مالك يا عم؟ ما تخليك في ناديك يا عم، ما تخليك انت ده انت حتى في الملعب مش قاعد تشجع لعيبتك اللي مغلوبه 1-0، وبعدين انتوا تعادلتوا اساسا، والمفروض انتوا تكسبوا، المفروض انتوا تاخدوا المصري تعادل، فانتوا يعني تكسبوا عشان تتصدروا. فانت قاعد تدي هدايا احسن، وان شاء الله هتلعبوا الماتش الجاي قدام طلائع الجيش، وان شاء الله تتغلبوا. طلائع الجيش ده اللي طلعك من كاس مصر للدور ال 16 الموسم اللي فات، بضربات الجزاء 5-3، انت كنت كسبان 1-0 في الدقيقه 80 بهدف ايشو في الدقيقه 80، والله في الدقيقه 96 في الوقت بدل الضايع غلطه من الدفاع، بان حسام عبد المجيد مش متذكر، لا مش حسام عبد المجيد، يعني حد مش فاكر مين بالظبط، حتى غلطه من الدفاع، ما كانش حسام عبد المجيد والله، كان حد تاني بس مش متذكر مين، كانت عملها حفله كبيره قوي، بغلطه راح الواد مدخلها جون، لعبت ضربات جزاء بعدها، بعد الشوط 3 ورابع، وبعدين لعبت ضربات جزاء ف اتغلبتوا 5-3، وكان الاهلي ما بيلعبش في البطوله ديت، كان الاهلي منسحب، فاهم انت قصدي؟ الاهلي كان منسحب في البطوله ديت وما خدتوهاش،
وبعدين تقولوا الاهلي بيكسب بالتحكيم ومش طب ما انت ما كسبتش ليه بالبطوله دي بقى؟ والسنه دي الاهلي مش هيلعب في كاس مصر اخد جزء، يعني احنا في الجيش اخد جزء. انا كنت في الجيش، هو لما كان بيغلط بيقول لك ايه؟ جزء هتاخد شهر اسبوع او 10 ايام خدمه زياده. ماشي عادي، ماشي يا عم، احنا مطبقين ماشي، مش هنلعب عشان ما لعبناش الموسم اللي فات. بس الاهلي مضغوط مضغوط من بطوله لبطوله لبطوله لبطوله، الاهلي يعني حوارات كبيره يعني. فانت هتعمل ايه؟ هتاخد بقى المفروض تاخد بقى كاس مصر السنه دي بقى، اللي اخدها الموسم اللي فات بيراميدز، ماشي. فيعني ما تفكروش في النادي، خليك في فريقك انت. فهتعمل إيه انت قدام طلائع الجيش؟ ايه، ان شاء الله تتغلب، ان شاء الله تتغلب. الاهلي الماتش الجاي هيلاعب شباب بوليزات الجزائري يوم الحد هيلعب يوم الحد يوم 22، يوم 22 12 2024 22 ديسمبر. هيلعب قدام شباب البلوزداد الجزائري الساعة 6 بتوقيت مصر والساعة 5 بتوقيت الجزائر. إن شاء الله النادي الأهلي هيلعب. مش هو ممكن يبقى عمر كمال في القايمة إن شاء الله يعني. إن شاء الله الأهلي يعمل مباراة كويسة، وإن شاء الله ناخد ال 13 السنة دي. الموضوع ما هو صعب، الموضوع سهل. نفسي والله كهربا يرجع لمستواه، نفسي كهربا ينسى بقى اللي حصل في ماتش باتشوكا. آه، نفسي كولر يركز مع اللعيبه، يلعب كل لعيب في مكانه، ما يقعدش يهرتل، ما يقعدش يالف. يلعب اللعيبه اللي ما بتلعبش. عمر الساعه المفروض يلعب، المفروض كريم الدبيس يلعب، المفروض لو انت هتسيب بقى بيرسي تاو، فاهم انت؟ طاهر ما اعتقد بيقولوا طاهر محمد طاهر مصاب، يعني انا اخر الاخبار يعني هيجيب شويه مع اسبوعين في حاجه زي كده. والله ما اعرفش يعني، لسه القائمه بتاعت النادي الاهلي بتاعت شباب والرزاق لسه ما نزلتش، فلسه هنشوف يعني، مش مخبر اكيد يعني. فانت لو هتلاعب بيرسي تاو، ما اعرفش بقى بيرسي تاو هيلعب ولا مش هيلعب، فاهم انت؟ ف يعني نفسي برضو لسه برضو يعني. فانا بيرسي تاو يعني حد يتكلم معاه، لازم ايه؟ اللعيبه ترجع لمستواها. حسين الشحات لازم يرجع لمستواه. برضو يعني حد يكلم برضو امام عاشور. امام عاشور بعيد عن مستواه خالص، مع ان امام عاشور في ماتش باتشوكا كان بيأدي في الملعب، كان راجل في الملعب والله يا جماعه، كان بيعمل اللي عليه. وبس هو يعني عارف انت، هو عايز يعمل حاجه ومش عارف، فاهم انت؟ هو عايز يعمل حاجه ومش عارف، فكان بيعمل اللي عليه. فبرضه برضه حد يعني ايه يعني يلعب يعني حد ايه يكلم اللعيبه، حد يشوف اللعيبه مالها. احنا عايزين اللعيبه ترجع لمستواها عشان ناخد ال 13 السنه دي ان شاء الله. ده كل اللي في الموضوع، حبيت اقول لك يعني بعض اخبار النادي الاهلي. ولو الفيديو طول ما تزعلش مني، ولو انت زهقت مني يا عم ما تزعلش مني يا عم الحاج. بتكلم معاك شويه والله العظيم، انا خايف بس على النادي بتاعي بس. كان معكم قناه شاندو، انا اسمي محمد كرم شبرون، كان من قناه شاندو. وده كان في الموضوع. لو عجبك بقى المحتوى بتاعي اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل اللي بنزله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. السلام.